مفتش طاهر. نعم إيه. لا ما كاش هنا. على كل حال اذا عندك وصية تخليها له اتفضل. ايوه اسمح لي دقيقة. ايوه ايه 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 بارك الله فيك. بسلامة بسلامة. ريتينا الضحك نتاعك يرحم والديك. او اليوم c'est pas la peine تيسكيتي معايا بزاف، او الكاز نتاع حاسي مسعود او بالكل طلع لي للراس. وعلاش؟ عاد راني منيرفي. واش صار؟ واش كاين؟ عاد نيرفاني هذاك الشيخ عاود اللي كرينا العربية. وعلاش؟ عاد كان اللي يروح للصابوره تكره. ايوا. alors عاود انا رحت قلت له الليف ما ينكتش. ايه. الباح النكتة من تحت. ايه. التاح الزوج نكتات من تحت. وهذا هو كان لي non، كان لي تا toujours تنكت من الفوق. تنيرفيت. alors قلت له تا تنكتها من الفوق ولا تنكتها من التحت تبقى toujours التا. alors عاود هو دار لي هادي وكان لي روح عاود انت بديت تفهم. يا inspecteur، المعلم عنده الحق، التا دائما تنقط من الفوق. هيا سكت انت، عاود déjà الواحد عاود تنيرفي وتزيد تنيرفيه انت. هيا بدا تكتب انت يرحم والديك. انت toujours تنكت من تحت، تنكت من الفوق. وعلى هذا الشيء هذا؟ عاود الشيخ قال لي تكتبها 100 خطره. وعلاه يا سيدي؟ الشيخ قال لك ليك ماشي لي انايا. انا انت l'apprenti انت تكتبها لي. انت toujours تنكت من الفوق، انت toujours تنكت من الفوق، انت toujours. لا قلب لا قلب لا قلب لا قلب. انا ماشي ماشينه. انت toujours تنكت من الفوق. toujours تنقط من الفوق. انت toujours تنكت من الفوق. بالعقل. وهذه شحال نكتبها؟ قلت لك 100 خطره. 100 خطره. ايوا. allez انت toujours تنكت من الفوق. صح. وعلاش راك تخمم؟ عاود راني نخمم على وليد اختي. واش به؟ عاود انت عندك خبر مريض alors. ايه على كل حال انا عم بالي برا. انا عاود زاد راح فيها بالكل. او عاود عاد يمشي في الطريق ويسربي في التيكيات. تيكيات. تيكيات. الهبطه من الكذاب. على ريق. اللي تروح لباب الواد. على خليونا حل بلاصة للمراة هذه. avancez avancez avancez. ما لا راه فيها. bien sûr عاود راح فيها وحنا aussi رحنا فيها والطبيب قال لي او بالكل رحنا فيها mais كل واحد بال degré نتاعو. ولكن يا inspecteur حبيت نعرف هذا الشيء منين يجي. عاود هذه من العقلية او المعوجه نتاع العباد. l'autrement هو تيكيات. على كل حال على حسابك يلزم الناس يبدلوا العقلية نتاعهم. bien sûr راهو يبدلوا. انت aussi faut تبدل العقلية نتاعك. لا لا يا اخي راني لاباس. راك لاباس انت. ايه وين الصادم؟ وين؟ عيدك قال عيدك. شوف اليوم نفريها معاك ولا تحزن عليا. تفريها ولا ما تفريهاش انا عندي راهي فاريه سمعتي. هيا خرج اخرج. اي اي براك داخل انت. الخرجه من الناس. نقول خرجه من الناس. بلا عقل عليك بلا عقل عليك. ايش؟ اشفي عليها مليح، ها اشفي عليها مليح. روح روح تموت روح. نموت صح سيدي صح. امس الخير يا سيدي. يا مساء الخير، تفضلي. تكعدي تكعدي، وما عنديش الوقت نديسكيتي معاك انا. اقعدي اقعدي يا مخلوق اقعدي. اسمح لي يا inspecteur، انا عندي الوقت. انت تزم فمك لو ما نقول لك حل كلمة قد راسك. inspecteur الطاهر استكلف ب les affaires نتاع كتيرات و les affaires نتاع الشركات و les affaires نتاع les mineurs، les affaires نتاع ال port، les et cetera et cetera et cetera et cetera. شوف يا سيدي. ولا المعين نتاعو. Non non، زاد والو، زاد انا كلش، زاد انا la responsabilité. جابك ربي يا inspecteur، اعلم باللي جاتني la nomination نتاعي. عود انت وسي تعلم، عود la nomination تاعك عود انا رميتها في بيت الماء تيريت la chasse. ولا طول حياتي نبقى apprenti. هذا شكون حبيت تولي انت préfet؟ ريح tranquille ريح tranquille، راك تاكل في الخبز معايا يبيسيتو. ليش كنت تحبي انت؟ انا حبيت نطلق مع راجلي يا سيدي. سمع يا مخلوق، اذا حبيت تطلق مع راجلك روح عند القاضي، حنا هذه المسالة خطيتنا. القاضي رحنا ليه زوج خطرات ما حبش يطلقنا. على كل حال حنا ما عندنا ما نواسيو. وانت دي شكون قال لك هاد les affaires نتاع الطلاق خاطين؟ على كل حال سيدي ال commissaire ما كلفكش ب les affaires تاع الطلاق. انا كي نحب نتسلك هادي شكون دخلك انت ولا سيدي ال commissaire؟ ما نسلك لا انا ولا سيدي ال commissaire. طلقها سيدي القاضي طلقها. Alors زم فمك. ولا حبيتي تسلكي مع راجلك؟ نعم يا سيدي. ولا نجم نشوف ال figure تاعك. شوف على روحك. عود بوبونا. Bon alors حبيتي تسلكي مع راجلك؟ نعم يا سيدي. Allez روحي راكي متسلكه allez. يعطيك الصحة يا سيدي، انت قاضي ولا خليني بقى على ميرسي. بالسلامة بالسلامة بالسلامة. سيدي l'inspecteur والورقة تاع الطلاق. Voilà. الورقة تاع الطلاق وتخاطيني انا وتروحي للكاديا ودوياتيها لك. تفضلي تفضلي يا مخلوقة تفضلي، هي منا هي. راكي تقولي بلي حبيتي تلقي مع راجلك. نعم يا سيدي. ولكن ما قلتيلناش علاش. وعلاش يلزمني نقول لكم؟ معلوم. وكيفاش حبيتينا نفصلوا هذه القضية؟ مليح يا سيدي، دوك نقول لكم. حبيت نطلق مع راجلي. ايوه. على خاطر هادي 6 شهور وانا نعلم فيه يقرا العربية ما حبش يتعلم، راسو مغلوق. ولكن يا مخلوقه ما راهي السبه باش تلقي راجلك، كاين بزاف ناس ما يعرفوش يقراو، وكاين شي ناس وكاين شي ناس التين نقطوها من تحت. كيفاش التين تقوها من تحت؟ انا من تحت، من تحت. بعد هذا اللي ينقط التين من تحت احمر تاع الصح. واش لا تسحل في فمك؟ انت شكون نكت انت من تحت؟ Inspecteur حبيت. وثاني يا سيدي. ايوه. راجلي يشخر في الليل ورجلي يريحوا حتى نحل الطاقة باش نجم نرقد. وانا تعالي انت حبيتي تسلكي مع راجلك. ما تلاوتي l'apprenti تاعي وتشخر في الليل وتكرعي يريحوا. ما تعالى ما نطلقوش، يبقى toujours l'apprenti تاعي. بابا احبس احبس احبس، عارف واش راك تتكلم يا inspecteur؟ راني عارف دي شكون كون. راك عارف واش راك تقول، نسيت روحك انت كنت بومباردي الناس في الليل. حتى انت راه انت واش تكون من عندي. يا زم فمك. واشنو اللي قلت الصح يخرج من البلاد. كاينه حاجة واحدة اخرى يا سيدي ال inspecteur، بصح ماذا بيا نقولها لك غير ليه. مسكين. نعم يا سيدي، وكيفاش تحبني ما نطلقش معاه؟ ما عنديش شكون تزبر عليه. ما على باليش، كون كي زقيت عليه قال لي ما دخلك. واش كاين؟ تهردت. C'est pas possible، هذا الراجل مهبول. L'apprenti نتاعي عنده الحق، والراجل نتاعك مهبول. معلوم مهبول، البقرة كانت لاباس عليها، راح بيعها وخلانا هكذا، وحتى الدراهم صدقوهم له. Eh ben انا يتعين لي الراجل نتاعك ونروحو نكتبوا له الحجاب عند الطالب. واش جاب الطالب في الوسط يا سيدي l'inspecteur؟ واش جابو؟ عندها الحق المرأة inspecteur، ما ينفع لا طالب ولا طبيب. هذه المسألة ولات scientifique. Elle est purement scientifique. دير شكون تكون؟ قلت لك هذه القضية ولات scientifique يا inspecteur. Scientifique هادي يا اخي، ماشي politique. لا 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 لا، scientifique يعني المعنى تاعها قضية علمية. وتكره مليح العربية انت. معلوم يا inspecteur، عندي الشهادة الأولى بالعربية وجيت دارني الفرنساوية. Alors انت راك معول حنار تدي لي بلاصتي. من غير شك يا inspecteur. على كل حال إذا ما حبيتش ندير لك بلاصتك تعلم تقرا. تحب تكفز هكذا وتحل في فمك. ما هاد البقرات اللي راكي ديسكيتي عليها، شريتوها، سرقتوها، لقيتوها؟ لا لا، ما سرقناهاش، شريناها يا سيدي. عندكم ال reçu نتاعها؟ ما عندناش. دي شكون عطاكم الصور داو باش شريتوها؟ الدراهم تاع وليدي بعثهم لي من فرنسا. Immigré يعني مهاجر. نعم يا سيدي. تروح تماركي les affaires نتاع les immigrés هادي ونسكيبي بهم. Bon، فين الراجل نتاعك هذا؟ رانا نستنى برا. هيا تروح تجيب الراجل نتاعها انت. حاضر. هكا. كيف احوالك يا سيدي؟ واش راك لاباس؟ الحمد لله لاباس لاباس. راك لاباس يعني، والارض راهي مشعشعه. شوية شوية. كيف؟ مانيش لاباس خلاص. يا دوك قلت لي راني لاباس. يا ودي طفل بني راه هرب لي لفرنسا وخلاني وحدي هنا في عذرها مع انتاجو في service national، فهمتني؟ خلاني وحدي انا نحرث، انا نقلع، انا نتهرد في كلها كلها. هذه تخصائل تقول لاباس هذه ولا؟ ولكن الارض راهي. تعرفوا هذا انت؟ لا لا ديدو، واش راك تخلط وتغنجق وتسكسي فيه؟ هذا هو الراجل نتاعك. نعم يا سيدي. وتاتي مرتك. هيا هيا. يا روح هنا انت. Alors تحلف براس مرتك وتكون غير الصح. وراس مرتي. هيا زمي فمك. وراس مرتي العزيزة اللي جات تشتكي بيا ما نقول لكم قصة. هيا تقعدي انت وتروحي تستناي الراجل نتاعك برا ومن بعد زينا نتفاهموا. سيدي l'inspecteur زيرو كيما يلزم، نتكل عليك. خاطيك. على خير. ها عندك خبر والمرأة نتاعك وجات تشتكي بك. ايه عندي خبرين. اولا المرأة نتاعك راهي تقول باللي عندها 6 شهور وهي تعلم فيك باش تعلم تقرا، ما حبيتش تعلم، علاش؟ ماشي هكذاك صح. انا راجل تعبان نجي من الخدمة. ايوا. نحب غير نتعشى نرقد. هي الليل كامل تهضر لي في وذنيه. الف ما ينقط شيء الباء وحده من تحت. الف ما ينقط شيء الباء وحده من تحت. دادا 6 شهور وانت تعلمت تقرا ودادا ما تعلمت. اللي ما ينقط شيء والباء وحده من الفوق. اسمح لي يا وحده من تحت. رحت قاعد انت، اروح انت اروح. الباء وحده من تحت والتاء زوج من الفوق. انت لو كان ما تنتكش من فمك مانيش عارف منين تنتك. وتانين يا سي المرأة راهي تقول بلي راهي كي يريحوا ما تغسلهمش، علاش؟ هذه سواسوة، هذه حق. يلا على دي دوش ما تشريش حال باكية تاع ليمون تغسلهم. على خاطر كل ما نجي نغسلهم نلقى الماء مقطوع. با. المراة تاعك وتكلت لنا وكانت عندك حل بقرة. كيف قالت مع البقرة؟ bien sûr وكلت لنا. ايه كانت عندي بقرة. يلا على ديدي واش بعتها؟ يا ودي في الحقيقة بعتها وندمت. وعلاش بعتها؟ يا ترى كانت مريضه؟ لا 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 لا, لا ما كانش مريضه، كانت لاباس عليها. يلا على ديدي واش بعتها؟ تحب تعرف علاش؟ دوك نقول لك. البارح سيدي رحت للقهوة كيما مؤلف باه نجيب لها برتيه دوميني، نلقى جاري يقرا في ال journal. قلت له واش تراهم يقولوا؟ تعرف واش قال لي؟ قال لي دعوه راهي زاكات. قلت له فهمني يا سيدي، وجميع اللي عنده حاجة يدوها له. ملاني هذه يا صاحبي صونات في راسي كي ال réveil. قلت له مالا خلا ضربو البقرة نتاعي يلزمني نبيعها. يا لورد شكون قال لك هو؟ قال لي يشري عليك بعدها الوسي. فات قداش بعتها له؟ 50,000، عطاني النص والنص الاخر قال لي ال crédit. Alors المراة تاعك انت الحكاوت، انت ما عندكش المخ. كيفاش يا عجبت الله؟ قال لك بلي رايحين يديو لك البقرة نتاعك، في نفس الوقت تشراها عليك وهادشي كله ما فقت. يا في الاول ما فقتش. ايوه بصح من بعد فهمت. ايه كي رحت شفت نسيبي الهيشر اللي يخدم في الحزبه، هو اللي فهمني. كي شمو الجار نتاعك؟ الجموعي بن عيده شاوش في دار المير. ايا تماركي انت. الجموعي بن عيده. الجموعي بن عيده شاوش في دار المير. شاوش في دار المير، صح. وانت اش اسمك؟ الاخضر. الاخضر اش؟ الاخضر بن بودراس. الاخضر بن بودراس. وين تخدم؟ نخدم فلاح في ال comité. فلاح في ال comité. وين تسكن؟ في زحاوله. صح. ايا تروح تقعد برا ليه ومن بعدين نروحوا نشوفوا جارك. ايا تصبر. اول حاجة inspecteur اللي نعملوها نلقيو القبض على هذاك السيد اللي راهو يواسي في الدعاية الفاسدة. C'est un escroc. Bien sûr هذا l'escroc وريتيوه اليوم هذا. رانا نجوزو في التلفزيون درك. معلوم. حبيت نهدي غنية للفاميليا نتاعي. إيه j'ai acheté une vache, elle a du sentiment ma vache, elle a du sentiment. تحبيني انا نحبك، ولو ما تحبينيش وعلى ديدواش انا نحبك، ولو ما تحبينيش انا نزيك للحبس. يا quand elle fut arrêtée par 5 ou 6 agents, emmenée au tribunal devant le président. سيد ال commissaire، انا مفرتيك، انا كيما ماشي كيما الاخرين. اكل عيتك alors تخليني نبرد كلبي. الو سيد ال commissaire، انا من عندي روح تبيع اللفت على روح. Elle releva sa queue et on s'est assis sur un banc. يانا ميكرو كاميرا d'apprenti tranquille et flot, il faut changer. Mais non, mais je voulais... Les polices, madame, c'est pas Coutini. Mais non, ah, non, c'est moi. C'est pas Coutini, inspecteur Tahar, moi. Oh, mais non. Je veux ces fleurs et laissez-moi tranquille. Mais toi, c'est tranquillement, c'est tranquille, mais cherchez les fleurs, madame. Non. Laissez-moi ces Mais madame, c'est bougé, madame, c'est bougé. Elle releva sa queue et on s'est assis sur un banc. Puis elle met sa queue dans l'œil du président. Le président furieux l'envoya chez l'huissier. Le l'huissier affolé l'a mise en liberté. هيا إلى اللقاء. سلم لي على الجزائر الكل. Merci merci، تبقى على خير.